السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خواتاتي الزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال يا رب. وباش ما تمنيتو ان شاء الله نبداو بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله كيف ما شفتوا في الفيديو، في الصوره ديال الفيديو، غنوجدوا ان شاء الله ان بلا اللي كيكون هكا متكامل ومتوازن، فيه لي سالاد، فيه الروز، يعني فيه كل شيء. والعنصر الاساسي اللي فيه بيان سور كيف ما شفتوا هو الصومون و لي كوتو. وغنديروا حتى الروز بواحد الطريقه اللي زوينه وكيجي بنين الصراحه، والطريقه ديال الطهي ديال لي شو بروكسل. وخليكم معنا باش تشوفوا المقادير وتشوفوا طريقه الطهي ديال كل حاجه. خليكم مع الفيديو. نبداو بسم الله باول حاجه، هي لا ماريناد ديال الصومون او كيفاش نمارينيو الصومون. غادي نوجدوه هو الاول، نديروه في الماريناد ديالو وغادي نخليوه يتمارين على خاطرو حتى نساليو، حتى نبداو نوجدو داكشي الاخر. هو اخر حاجه غنطيبوها. يعني اول حاجه غنبداو هكا لي فيلي دو سومون او لي بافي دو سومون. هذا ماشي بافي كيكون حيد من الشوك، انا هذا خديته على شكل طرونش وقسمته هكا على النص. وغادي نحتاجو معاه الثومه محكوكه، البزار، العصير الحامض بالقشور ديالها، عصير حامضه، وكنحكو معاها حتى القشور ديال الحامض، شويه الملحه، زيت العود والزبده هي باش غادي نطيبو. اذا كيف ما شفتوا هنايا درت كاع العناصر، البزار، الثومه، الملحه، عصير الحامض والقشور ديالو. وغادي ندير زيت العود وغادي نخلط داكشي مزيان، غنمارينيه مزيان، وغادي ندخل ليه ديك العطريه مزيان مزيان زعما هكا يتغطى لينا صافي. وغادي نغطيوه وغادي نخليوه يتمارينا. قلنا اول حاجه كنسبقوها هي الصومون، واخر حاجه كنطيبوها هي الصومون. هانتوما كيف ما شفتوا دابا كنديرو في العطريه مزيان، غادي نقلبو باش يبقى يشرب لينا هذيك العطريه صافي. وغادي نغطيوه. هنا عندنا لي كوتو حتى هما خصهم يتغسلوا على الاقل قليله 3 المرات. كنغسلوهم في الماء والملحه وكنخليهم كنغسلوهم مزيان مزيان مزيان، كنعاودو نخوي داك الماء، كنعاودو ثاني نعمروا الماء ونغسلوه بالماء والملحه مزيان مزيان مزيان، وكنعاودو نخوي. قلنا لكم 3 المرات. المره الرابعه هي هذه. هانتوما كيف ما شفتوا دايره هنايا هذيك الاناء فيه لي كوتو وفيه حتى الماء. شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير الماء، غندير عفوا الملحه، نديرها في هذاك الماء وغادي نبقى نقلب فيه هكا حتى يدخل لي الملحه مزيان صافي. وغادي نغطيه حتى هو باش يتنظف لينا صافي، تكونوا متاكدين انه نظيف، لانه كيف ما كتعرفوا كيكون عايش في الرمله صافي. هنا الطريقه باش غنطيبوه حتى هو بالزبده، وغادي نحك الثومه والربيع والبزار وشويه زيت العود. هذا الشيء هو باش غنطيبوه حتى هو. انا دابا درت هنايا الماء وغادي نبقى ندير في الملحه وغادي نخليه حتى هو في الملحه، لان كيف ما كنقول لكم هاد الرخويات هادو حذاري منهم، خصهم يتغسلوا مزيان لانه كيكونوا عايشين في الرمله صافي. هنا ساليت غادي نخليهم نغطيهم حتى هما ونخليهم. ندوزو لثاني حاجه او ثالث حاجه عفوا، هي لي شو بروكسل. لي شو بروكسل كيجيو بنان الصراحه، ما كيجيش فيهم داك الجهد ديال لي شو اللي كيكون في لي شو الكبيره والكروم الكبيره. غادي نحتاجو حتى هما باش غادي نسلقوهم اول حاجه. وغادي من بعد فاش غنبغيو هكا نشحروهم غادي نديروهم
معاهم شويه الثومه، البزار حتى هما غنطيبهم في الزبده وزيت العود وشويه الملحه. هنا كنوريكم الطريقه كيفاش غادي تنقيوه. كاينين الناس اللي عارفين تبارك الله، وكاين الناس اللي مبتدئين. يعني بزاف المبتدئات كاينين، بحنا كاملين كنا مبتدئين واحد النهار. المهم هو هذا كنقشر ليه حتى هو القشره الفوقانيه، وفيما كانت بالي شي حاجه شي كحوليه ولا هذا كنضربها بالموس كنحيدها، وضروري كندير ديك الفتيحه من الفوق باش كيدخل لينا لي طيب حتى من الداخل، كيدخل لينا لي ملحه وديك العطريه كيجي الصراحه رائع. يعني ما كنديرش الربيع انا فاش كنقليه، ما كنديرش الربيع، اني كنحتاج غير الثومه البزار والملحه وكنطيبوه في زيت العود والزبده كيف ما وريتكم. هذه هي الطريقه باش انا كنقي هاد لي شو بروكسل. كيجيو الصراحه بنان وما كيكونش فيهم داك الجد، يعني كيجيو الصراحه زوين حتى في طاجين كيجيو هائلين. المهم هنايا هانتوما بعد ما نقيت لي شو بروكسل حتى هو غسلته مزيان. انا قطعت الفيديو هنايا غسلته، كنغسلو في الماء والملح حتى هو مزيان. صافي هنا درت صافي هنا غادي ندوز نسلقو. غادي ندير شويه الملحه وغادي ندير بطبيعه الحال الماء اللي كيكون سخون مزيان. صافي كنديرهم يتسلقوا وكنخليهم يتصفاو بما نقليهم هكا في ديك العطريه اللي كتشوفوا معايا محطوطه تماك. هنايا بعد ما تسلق لينا داك لي شو غادي ندوز هكا باش نقليه. غنحتاجو كيف ما قلت لكم الزبده وزيت العود، صبقتهم، درت الثومه البزار، غادي نحرك باش تقلى لينا الثومه شويه. صافي غادي نديرو عليهم لي شو بروكسل. صافي غادي هكا نحركهم مزيان، نحركهم باش تخليهم العطريه، وغنغطي عليهم يشربوا ليه هذيك الزبده وهذيك البزار والثومه. هنا نسيت الملحه ضفتها من بعد. صافي كنضيفوا الملحه صافي وكنبقاو نقليوها. نتوما كيف ما شفتوا هنايا بدات شويه كتنشف لينا ديك الزبده وزيت العود اللي كنا درنا. صافي دابا غنوجدوا هذاك الروز اللي كيجي الصراحه بنين. هذا الروز كيجي مع الدجاج، كيجي مع اللحم، كيجي مع اي حاجه، كيعجبني انا بزاف. كنحتاجو الرز كلاصي اللي سلقته انا ديجا سلقاه هنايا، كنحتاجو الشامبينيون، الزيتون الخضر، بزار، تحميره، خرقوم، سكينجبير وفص ديال الثومه. كنحتاجو الربيع، نحتاجو زيت العود والملح اللي ما غاديش نستعملو حتى نذوقو في الاخير. وحيت انا فيما كندير الصوجا، هنا كاين الصوجا وكاين شويه طباسكو، فيما كندير الصوجا ما كنديرش الملح في الاول، ما سلقش الرز بالملحه لانه الصوجا سورتو ديك الخفيفه كتملح لينا بزاف الطياب، يعني ما كنستعملش الملحه نهائيا حتى كنذوق. هنايا نتوما غادي تستعملوا الصوجا الثقيله، انا ما متواجداش عندي اذا درت الصوجا الخفيفه. الصوجا الثقيله دغيا كتعطينا اللون وكيبان لينا اللون. انا هنا شويه ما باش ليا اللون اللي بغيت. المهم اول حاجه كنحتاجو كنديروا الشامبينيون، كنحكو فصيص ديال الثومه. هذه اول حاجه كنديروها باش كنديروهم يتقلاو حتى الاخير، عاد كنزيدوا عليهم الرز. المهم كنحكو داك الفصيص ديال الثومه. غادي نضيف الربيع، صافي غادي نضيف حتى زيت العود. صافي ونديرو تشحر. هنا بعد ما تشحرت لينا داك الشامبينيون، شحر لينا شويه مع الربيع، غادي نضيف الزيتون باش تخليوه هكا، خليوه بغيتو تقطعوه هكا طريفات صغار ما يبانوش قطعوه.
درت العطريه اللي ديجا وريتها لكم، وغادي نبقى تاني هكا نشحر هذاك الزيتون مع الشامبينيون، نشحرهم مزيان. صافي تا هما نخليهم يطيبوا هكا شويه ونسد عليهم، عاد نزيد الروز من بعد. هنايا درت الروز، غادي نديرو نحركو هكا باش تخلي ديك العطريه والشامبينيون يتقلى لينا حتى هو. صافي هنا نضيف الصوجا. انا الصوجا غنبقى نضيف حتى يعطيني اللون داك خاصها تجي نواغ. انا هنا ما جاتنيش داك النواغ اللي بغيت. زدت حتى الطاباسكو. عندكم الهريسه ديروا الهريسه، اللي كيبغي الحار هكا. درت غير ديك اللسعه ديال الحار، ما درتش الحار نيت. المهم ملي كتبقاو تحركوا كديروا الطاباسكو، كديروا عفوا الصوجا حتى كتحصلوا على اللون اللي بغيتو. بيان سور الثقيله، انا كنصحكم بالثقيله. هاد الخفيفه هادي ما كتعطيش اللون، وكتخافوا لا تعطي الملح، يعني كتحبسوا ملي كتشوفي صافي راه الملحه راه داكشي ملاح صافي حبست، ما بقيتش كنزيد فيها حيت ما حصلش على اللون اللي بغيت. اما الثقيله الصراحه انا ما لقيتهاش، كان خاصني نمشي حتى للمحلات التجاريه الكبرى ما لقيتهاش حدانا. داكشي علاش خدمت غير بهذه اللي عندي في الدار. صافي غنحركوها ونغطيوها تدخل لها ديك الصوجا والعطريه. هنايا درت ثاني الزبده باش نقليو الصومو. درت الزبده بوحدها، درت الزبده كميه ديال الزبده، غير 2 معالق كبار ولا المهم 2 معالق كبار غيكونوا كافيين. صافي هنا ضفت دوك الشرائح ديال الصومو او بازي الصومو. صافي درت ليه العطريه اللي كان مرقد فيها، كنضيفوها عليها كنخليوها تحمر هكا. فهو دغيا كيطيب الصراحه، دغيا نقلبوه هكا وهكا صافي كيطيب هكا في ميم با 10 دقائق كيطيب. صافي هنا قلبتو عاوتاني قلبتو للجهه الاخرى. غنرجعو ثاني على الوجه ديالو باش يتحمر لينا بحال هذا. دابا غندوزو نطيبو لي كوطو. درت معلقه ديال الزبده، درت موراها شرائح ديال الثوم، غادي نشحرهم هكا نقليهم هكا في شويه في ديك الزبده. صافي غادي نضيف شويه ديال الماء، غير شويه. هي نورمالمون كاين الناس كيسلقوهم، انا ما كنسلقهمش حيت ديجا انا غسلتهم مزيان. غادي نضيف شويه الماء باش هما اللي غادي هو اللي غنطيبهم فيهم. المهم زدت هنا البزار، غادي نزيد الربيع حتى هو. غادي نقلي العطريه هي الاولى، غنضيف حتى الربيع، كنغلبو معدنوس على القزبور. صافي حتى هو غادي نشحرهم بحال هكا. نتوما شفتوا داك الماء راه شارب لي هنا. صافي غادي ندير دابا لي كوطو، غادي نقلبهم في ديك العطريه مزيان، ندخل لهم العطريه ونغطي عليهم حتى هما دغيا كيطيبوا لنا حتى هما هكا 10 دقائق كيطيبوا، ما كيحتاجوش الوقت بزاف. ايوا هذا هو الشكل ديال الطبق ديالنا النهائي. الصومو وريتكم كيفاش درت ليه. طوماط سيريز درت هنا سلطه طوماط سيريز حتى هي، زدت على شويه ديال فرomاج بلون. لي شو بروكسل حتى هو وريتكم كيفاش طيبته. البربه درت لها الطريقه العاديه ديالنا، شويه البصله، الخل، الكمون وشويه البزار ومليحه والربيع.
لي كوطو حتى هما شفتوني كيفاش طيبتهم. الروز حتى هو حضرتو ليه. هنا البروكولي بالطريقه اللي وريتكم ديجا في الفيديو ديال الكراطان، ما فيها باس نعاود لكم الطريقه. يعني كنشدو، انا كنخليها كخضر ما كنسلقوش، كنديرو في كنقطعوه نغسلو حتى هو مزيان، كنديرو هكا في قويميله، كندير عليه البزار، كمون، مليحه، الثومه، شويه زيت العود وشويه الماء صافي. كنبقى مقابله كنقلب فيه. كنقول لكم بالصحه والراحه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.